السلام عليكم البنات، معكم ناديه فهيم. بغيت نوريكم غير فين ساكنة بالضبط. انا في قلعه مكونة في دوار تازاخت. باش تعرفوا باللي ماشي ضروري تعيشوا في شي بلاصة في شي مدينة باش تخدموا في الشركة، راه ممكن تخدموا في اي بلاصة كنتو في المغرب. هنايا راه الا بغيت نمشي للبوسطه راه خصني طاكسي باش نمشي، ولا كنمشي مع دارنا في الطوموبيل ديالهم. يعني البنات الخدمة راه ما كتحتاجش انك تكوني عايشه في المدينة باش تخدمي في الشركة. بزاف ديال البنات كيقولوا لك حنا عايشين في الدوار، لا هادي لا هادي ما يمكنش لينا نخدموا، ما عندناش clients. انا راه خدامه غير من الدار ومن التليفون، وقدرت انني نولي قائده في الشركة وتولي عندي خلصه شهرية، وهذا الشيء كله غير من الدار. وهذه الخلصة ديالي البنات صورتها من يلاه طلعت المستوى 21%، وبعض المرات راه كنشد اكثر من هذا الشيء. وفي نفس الوقت البنات راني كنتقدى لراسي بالثمن ديال الجملة، في بلاصة ما نتقدى عند مول المحل بالثمن البيع ولا عند شي وحده بالثمن الكتالوج، كنتقدى منتجات لراسي. عندنا كتالوج متنوع وفي نفس الوقت اثمنه مناسبة، وفي نفس الوقت الا بغيتو تبيعوا وتشري راه كاين الرباح ديال بصح. مايوايا البنات راه عطات الفرصة لبزاف ديال العيالات يخدموا من ديورهم وتولي عندهم خلصه شهرية ويخدموا بحال الموظفين. اللي بغات تخدم مرحبا بها.